شوفوا معايا هاد السيد كيسقي في هاد بوسكه، هاد بوسكه مسكين عطشان وكيدير فيه هاد الخير. شوف مسكين شحال كيشرب، شوف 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 باش تعرفوا شحال عطشان. ايوا اللي دار الخير يلقاه. شوف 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 شحال كتشرب، ما يمكنش. شوف كيفاش كتحل فمها، ولكن في الاخير شوفوا شنو دارت. كانت غتعطيه شوي.